السلام عليكم البنات ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا الفيديو بغيت نرجع شويه لو تيم ديال لاشين ديالي. سمحوا لي الا خرجت عليه شويه ولا ماشي خرجت عليه، ولكن بلوتو جي ايمي في هذا لو كونفينمون هذا انني نتقاسم معكم غير شويه من لا في بيرسونيل ديالي العاديه بشي بعض الوصفات اللي كيبانوا لي يمكن زوينين، يمكن خاصني نتقاسمهم معكم. داكشي علاش بوغ لانستون حبست شويه لو تيم ديال لاشين اللي هو كان سورتو على لا ديكوراسيون او الاصلاحات او لا لي زاشا اللي كيداروا سور انترنت. وراكم عارفين انا بوغ لانستون خفت ندير دي زاشا سور انترنت، جي بلان ديدي بلان دو شوز اللي بغيت نشريهم ونتقاسمهم معكم ودايرهم في لا ليست اللي غادي نشريهم فيوتورمون، ولكن دابا ما زعماش باش انا نشري او لا يجي عندي شي ليفرور اللي غايليفري لي سورتو مع لو فيروس. و دونك جو تيان ا ريسبكتي لو كونفينمون، وانني نحاول نمينيميزي لو ماكسيموم الناس اللي كتلاقاي بهم او كتشوفيهم. دونك خليت لي ساشا اللي يقدروا يداروا حتى لابري. او ميم طون جو ريزيرف واحد اون فيديو اللي غادي تكون على كي قلت لكم الفراش ديال الدار، قلت لكم ان شاء الله فاش غيوزد غنتقاسموا معكم. كاينين حوايج راهم ديجا وجدوا وحوايج مازالين راكم عارفين، حيت مع الكونفينمون كلشي سد، دونك مازالين دي تروك مازال ما وجدوليش في الدار، سد عليهم لو تابيسيي. دونك غادي نساين حتى يرجعوا يحلوا مور لو كونفينمون ان شاء الله، نتمناو يكونوا قريب باش ندير لكم داك الساعات جوله في الدار اللي تكون كامله بداكشي اللي غادي نكون فرجت به ان شاء الله. دونك بور لانستون هاد لا فيديو هادي بغيت نتقاسم معكم شي حاجه من الالكتروميناجي اللي عندي في الدار واللي حتى هي كنت شريتها و جو بريفوي ندير عليها فيديو غير اشاك فوا كان حتى نصايب فيها لو جو ولا عاد كنتفكرها اللي هي هاد لا سونتريفيوجوز اولا بالعربيه مستخرجات العصائر ديال لا مارك اليت. الموديل ديالها هو اليت او جي 400 اليت او جي 400. الوغ بالنسبه لهاد لاباري هادي الا بقيت عاقيه مزيان كنت خديتها بشي 400 وشي حاجه ولا 500 درهم كنظن ماشي كثر. هي لافونتاج ديالها باش عجباتني سي كو هي اليتون اينوكس، وهاد لي زوستونسيل هادو اللي معاها ils sont en plastique dur. L'avantage c'est que سهله في لو نيتواياج ديالها و تري افيكاس. انا كنستعملها فاش كنبغي ناخذ لي جو اللي يكونوا كونسونطري ديال لي فروي ولا بارفوا ديال لي ليغوم، سورتو بالنسبه للناس اللي عندهم وليدات صغار او اللي ما كيزعمولهمش ياكلوا لهم شي حوايج يقدروا يستخرجوا لهم لي جو ديالهم يخلطوهم مع حاجه واحده اخرى اللي كتعجب الوليدات، اولا كاريمون الناس اللي متبعين ان ريجيم دياتيتيك. كتعاون بزاف باش ديروا لي بواسون ديالكم دياتيتيك. وبالنسبه للناس كاريمون اللي كيعجبها تو سامبلومون انها دير لاكستراكسيون ديال لي جو فري ولا د ليغوم الي تري افيكاس. انا كنستعملها، انا قلت لكم باش ندير لاكستراكسيون يعني باش نستخرج العصائر ديال الفواكه اولا ديال الخضر، وكنستعملها اوسي بارفو ملي كنكون غادي ندير لي ماسك باش كناخذ لو جو ديال شي فاكهه ولا ديال شي خضره اللي غنستعملها في لو ماسك. هي الي تري افيكاس. غنوريكم مناش كتكون. دونك كتجي فيها الوغ هاد لا بارتي الكبيره هادي اللي هي لا بارتي موتور، وفيها هاد الفتحه هادي اللي هي لا بارتي من غتدخلوا الحاجه اللي بغيتو تستخرجوا العصير ديالها. معها هاد ليتوي هذا اللي به كتبركو على لو فروي ولا لو ليغوم باش انه يدخل باش يتطحن مزيان. هاد لا بارتي هادي انا كنديمونطيها اون ميم طون معكم باش تعرفوا حتى في الغسيل شنو هما الحوايج اللي كيتغسلوا. هاد لا بارتي حتى هادي حتى هي كتزول. الوغ هاد لا بارتي هادي حتى هي كتزول، كتجبدوها تو سامبلومون الفوق. هاد لا بارتي اللي فيها الغوبينيرا حتى هي الي ديمونطابل، حتى هي كتزول بيان سور باش كتغسل، لان من هنا كيهبط لو جو. النصيحه الوحيده اللي نقدر نعطيكم انكم حضيو مع هاد البلاصه هادي، لان ملي كتكونوا كتغسلوا هادي خصها تنشف مزيان مزيان. اللي عنده لافيسيل سي تري بيان راه كتنشف مزيان، دونك ما عنده فو نافي ريان ا كراندر. ولكن اللي غادي كيغسل غير بيديه وكيحطهم يتسقطروا في لي كوطوار، ردوا بالكم راه خصها تنشف مزيان، سينو مره بقاو تردوا البال لهاد البلاصه هادي ما يكون واحد فيها حتى شي حاجه، وزيتوها شويه بشويه ديال الزيت، لانها راه تقدر تكوانسي وما يبقاش يتحلكم ولا يتشد الروبين. هذه اللي اللور هذه هي فين كيخرجوا داك لي ديشي د فروي ولا د ليغوم، يعني فاش كيتطحن داك لي ديشي كيخرجوا لهاد لا بارتي هذه.
كاين هنا هاد لو روبيني هذا اللي هو فين كدار ليكستراكسيون جو. يعني بالنسبه حنايا لاباري ديالنا ملي كتكوني خدامه بها كتحطي هاد لابارتي هنا طونك هاد لو روبيني طالع لو بوشون اللي هنا كيكون شاد، دونك ما كتهبط حتى قطره باش كتيفيتي مثلا الا كنتي كتعمري بالقياس في الكاس ولا المهم في ان ريسيبيون كيف ما كان، كتحلي لو روبيني باش كتاخدي لو جوست نيسيسير يعني القياس ديالك، وابخي كتشديه باش ما كيبقاش داك الفيضه. فوالا بالنسبه للتركاب ديالها هانتوما كاين هاد لابارتي هادي، كاينه هاد لابارتي اللي فيها هاد لابارتي اللي كطحن، كتكون راكبه هذه وكتجيو تركبوا من فوق منها لابارتي الفوقانيه هانتوما. كتركبوها وابخي كترجعوا هاد لو فيغويور هذا كترجعوه لبلاصتو باش هذه ما كتبقاش كتزعزع ملي كتكونوا خدامين بها. دونك على بركه الله غادي ندير معكم ان ايسي اون لين باش تشوفوا اون ديريكت كيفاش هي كتخدم. انا جي ديجا بريباري واحد لاسيت هنا، راه عندي فيه الباربا باش تعرفوا انها راها فريمون داك لاشوار ديالها راها كطحن حتى الحوايج اللي زعما بوغ فو ساباري انهم قاصحين. دونك هنا الباربا راني ما سلقاهاش راها خضراء، انا كنخليها دو بريفيرونس بالقشره ديالها حيت كنت شفت في واحد ليميسيون وجي لو دي كيلكو زارتيكل انا دو بريفيرونس تخلي لها القشيره ديالها وطحنيها باش كنعاون الماكينه وما كنفرعهاش حيت الباربا خضراء ما مسلوقاش. كنقطعها على جوج اولا على 4، نستعمل حتى خيزو باش تشوفوا ليكستراكسيون جو ديالو. وانا او ميم طون فاش كنكون خدامه فعوض ما نبقى نصايب وعاد نرجع نمشي للبريساغرون باش نعصر التشين، حتى هو كندوزو غير كنقشرو، والا كان التشين مرج شويه ولا حامض شويه تحاولوا تحيدوا له هاد جليفات البويض تحاولوا تقشروهم شويه صافي وكندوزهم كيخرج ليكستراكسيون ديال لو جو ديالهم تري بور، احسن كاع من لو بريساغرون لان بعض المرات ما كتعصرش الليمونه مزيان. دونك جو بريفير راني ندوزها هنايا. غادي نحل لكم هذه باش تشوفوا غير لو جو كيهبط. ها هو لو روبيني راني حلاه وغادي نبداو على بركه الله. سمحوا لي على الصداع لان كدير شويه دو بروي. هانتوما غادي نلوح انا هنايا نبدا بكات بارتي. وبالنسبه للوزاج ديالها راها ساهله، هانتوما عندكم هنايا دو نيفو يا اما ال1 يا اما 2، نمشيو نيشان ل2. دونك هانتوما شفتوا بالنسبه لو جو ديالها شفتوا كيهبط غير بميها ما كيهبطش معاه نهائيا داك اش كيقولوا له داك التخت اولا الفراتت ديال البربره كيهبط غير لو جو بوحدو. وهانتوما كي قلت لكم لو روبيني اون فوا كتشدوه راه ما كيبقاش كيقطر، ما عندوش زعما. وبيان سور اون فوا كديروا لو ليغوم ولا لو فروي ديالكم اللي غادي يتعصر ولا اللي غادي تطحن، ديما هاد لابارتي تشدوها بيديكم باش ما كيبقاوش يطير لكم داك ما يطير لكمش ليليمون اللي دايرين او ميم طون ما يطيروش الرشايش. دونك غنكملوا.
هانتوما غير باش تشوفوا النار فريمون ما كاين لا تخت لا حتى شي حاجه. غير لو جو بور. بغيت غير نوريكم لداخل كومونسي فاش كتسالي لا بريسيون هي ديالها فين كيمشيو داك لي ديشي. دونك هانتوما داك لي ديشي كاملين ديال لي فروي اللي درنا ولا ديال لو ليغوم ولا ديال لي ليغوم اللي درنا راه كلها كتهبط هنايا. كوم سا كيكون ساهل باش انكم ديباغاساو منها. يسوفي انكم تخويو هذا لو كوفركل هذا وتغسلوه تو سامبلومون. دونك بصراحه الله العمليه كدوز نقيه ليكستراكسيون دو جو بلا وسخ بزاف بلا زبل بزاف. الزبل كيتجمع هنا وكتلوحوه. فوزافي لو جو اللي كيكون ديجا يعني معصر مزيان ومصفي، ما غتحتاجوش تعاودوا تصفيوه. دونك بالنسبه للناس اللي سوا كيتبعوا دي ريجيم ولا لوليداتهم ولا تو سامبلومون اللي كيعجبهم هاد لي جو اللي كيكونوا اللي كيكونوا مستخرجين طبيعيا وبور وكونسونطري ديريكت من لو فروي ولا من لو ليغوم، كننصحكم فيفمون بهاد لاباري هادي لان هي جمعات بالافيكاسيتي le prix اللي convenable. انا بالنسبه ليا بارابور لدوطخ اباري اللي واصل لو بري ديالهم بلا ما نذكر الماركات 1000 درهم 1500 درهم كتبقى هادي قدامهم en termes d'efficacité elle est correcte و les équipements ديالها ils sont aussi bien que les autres. حتى هي en inox كيستعملوا les mêmes matières و le moteur ديالها assez puissant. دونك بالنسبه للناس اللي باغا هاد لاباري اليزي بور ايليت راه ما غاديش تغريتيوها اللي باغي يشريها. دونك فوالا باش تكون عندكم اون ايدي عليها. وبالنسبه لاباري ثاني البنات اللي بغيت نهضر لكم عليها بالنسبه لي ميني اشواغ، بغيت ندوي لكم على هاد لاباري هادي ديال ماجي هوم. انا بالنسبه لي زاباري اللي كنجيب كنحاول نجيب لكم دي زاباري اللي بالنسبه لي انا افيكاس ومصايبين من ان بون ماتيريال و ان ميم طون لو بري ديالهم كيبقى ريلاتيفمون زعما كونفونابل، كيبقى زعما ثمن على بورتي في المتناول. دونك بالنسبه لهاد لاباري هادي ديال ماجي هوم صراحه الله كنت خديتها هي من جوميا. الثمن يمكن كنت خديتها بشي 250 درهم جو بونس 250 درهم ولا 300 درهم، المهم شي حاجه بحال هكا ما فايتهاش. اللي زوين فيها سي كو ان هانتوما عندها هاد الانيه هذه اللي كيكون فيها اللي كيدار فيها الطحين من الزاج، وهاد لاشواغ ديالها ديال الاينوكس هذه انا اللي عجبني فيها احسن من الاخرين ديال البلاستيك بالنسبه اللي غادي يطحن فيها. هي كطحن صراحه الله لحد دابا. جربت فيها البصله، جربت فيها ايغالمون خلاص القزبر والمعدنوس باش كنطحنهم كان فعوت ما نبقى نقردهم كنطحنهم في مره وكنديرهم في دي ساشي دو كونجيلاسيون كندخلهم الكونجيلاتور. جربت فيها ايغالمون الدجاج وجربت فيها لا دانت كتفرمهم بالنسبه للناس اللي كيبغيو يديروا الشاورما. اللحم هو اللي لحد دابا مازال ما جربتوش الصراحه. جربت فيها ايغالمون الحوت بالنسبه اللي كيبغيو يديروا الكفته ديال الحوت كتحيدوا له بيان سور غير داك الشوك ديالو كتخرجوا حتى هو مطحون مزيان. هادشي اللي جربت فيها صراحه الله. وكاين اللي كيبغي ايغالمون يدقدق زعما يهرس الثومه في مره ويخبعها في الكونجيلاتور. انا ما كنديرش هاد القضيه ولكن سي فوزابل فيها. دونك بالنسبه لاباري ديالنا فيها حتى هي كتخدم بدو نيفو، لو نيفو 1 و نيفو 2 فيها جوج المستويات ديال القوه ديال لا بويسونس. وغادي ندير معكم اون ديريكت تجربه بما اني كنت كنبغيت نجرب ندير شاورما غادي نجرب معكم اون ديريكت باش تشوفوا. دونك هنا غنجرب معكم اون بروميير ليو البصله. راني شفت بصله غير صغيره قطعتها على جوج باش غادي نديرها في الشاورما. غنستعملها خضره وغنستعمل عاوتاني شويه ديال البصله مع لا دان باش ندير بها الشاورما. دونك غير باش تشوفوا زعما كيفاش كتخرج زعما كيفاش كتهرس اولا كيفاش هي كتاشي البصله. بالنسبه للنيفو 1 هذا في المستوى الاول. بالنسبه للمستوى الثاني راه مجهده بزاف، يعني بالنسبه لشي حاجه اللي قاصحه بحال الا غادي ديروا مثلا اللحم اولا الدجاج غادي تاشيو بالمستوى 2. وبيان سور بحيث هنايا انا عندي قليل ملي كتكون كميه كبيره كتطحن كامله مزيان. الا بانت لكم مثلا فيها شي طريفات ما تطحنوش مزيان زيدوهم غير تقربوهم ليها
كتحطوا لو كوفركل، هي راه كلها كتغسل الا هاد الراس د الاشواغ هذا اللي فيه الموتور هو اللي ما كيتغسلش، حيت اصلا ما كيتبقاش. بالنسبه للبصيله ديالي كي كتفرمها صراحه الله انا هناتني لحقاش من الحوايج اللي كانوا كيعذبوني في الطياب هي التشلاط ديال البصله. عينيا حساسين وكانوا كيبقاو الشراشر ديال الدموع هابطين لي من عينيا، دونك هكا كدوزيها فيت في دغيا كتشلط. انا هنايا عاوتاني غادي نجرب معكم حتى لا داند، غادي ندوزها فيها باش تشوفوا ليفيكاسيتي ديالها. غادي ندير نيت، ندير له قوامو وندير له معاه حتى الربيع. المره لا داند تخضر ما طايبش. سي بون. غادي نزيد معاه شويه ديال البصله كيجي زوين، وغنزيدو معاه قوامو ديال شويه ديال المعدنوس والقزبور. غنخليه تيتجمع مزيان، عاد نزيد له العطريه، ندير معاه غير ضريس صغيور ديال الثومه. دونك فوالا انا زدت معاه حتى التويمه، وهي كي شفتو حتى لا مانيبيولاسيون ديالها، يعني الاستخدام ديالها ما صعيبش كاع، وكيجيكم معاها او ميم طون هاد لاصيط التحتاني باش ما كتبقاش كتزعزع لكم ملي كتكونوا كطحنوا. دونك غادي نبدا على بركه الله. بيان سور ترجعوا تشوفوا تخلطوا الا كانت هربت شي حاجه للجناب. ديجا راه طحنات، كنترجعوا تقلبوا بيديكم. الا كانت مازال شي حاجه ما لحقت لهاش تعاودوا غير تقادوها وتكملوا. نتوما شفتوا راه ميم با اون مينوت كتكون ردات لكم داكشي كله بحال الكفته. انا صراحه لا منين شريت هذه ما بقيتش كنشري الكفته ديال لا داند، الا كنت غادي نحتاجها كنشري غير لا داند، ولا احتاجيت الكفته ديال لا داند كنرجع نطحن هذه. دونك صافي راه كنضمنها طحنات مزيان. هانتوما غير باش تشوفوا راه كتولي فريمون كفيته هانتوما، وحسن من الكفته اللي كتباع، راه فريمون كطحنها مزيان حتى كتولي رطبه. دابا يشوفي انني غادي نشدها وندير لها العطيريه ديالي ونعجنها. وانا صراحه الله راه ملي كنكون غادي ندير الشاورما راه ما كنردهاش حتى كتولي هكا، راه كنخليها تكون داك الطريفات مازالين مسنتفين شويه. ولكن دابا من حيت غدرت معكم لي ساي اون لين غير باش تشوفوا حتى لشمن دوغري تقدر توصل في الطحين ديالها. البنات اللي كيقلبوا على شي ميني اشواغ في الدار صراحه الله ماجيهم اللي هي شركه تركيه راها امبيكال، راه واخا الثمن ديالها كيبان لكم رخيص بارابور لدوطخ اشواغ اللي هما غلا منها. انا كتجيني راها لا ميم افيكاسيتي، نفس الخدمه نفس الطحين. اللهم زعما الا كنتو باغيين بالنسبه للاشواغ ديال هاد الشركه غير توكلوا على الله، راها صراحه الله صدقات زوينه وزوينه بزاف. دابا غنجربوا فيها القوام ديال السلو، غنجربوا فيها الزنجله المحمر. باش تكون عندكم فكره، باش اللي بغى ياخذها تكون عنده فكره زعما الحوايج اللي يقدر يصايبون فيها والفعاليه ديالها زعما واش كطحن مزيان ولا لا. باش
هانتوما بالنسبه للطحين راه ما فتناش حتى 2 دقائق، ميم با دقيقه. شو كنرجع هاد الزنجلان، وبيان سور تقلبوا بيديكم الا كانت شي حاجه في الجناب لاصقه ولا، وتعاودوا تزيدوا الطحين وتوصلوا للنيفو اللي تبغيو. بالنسبه للزنجله اللي غيدار في السلو، هانتوما راه كي قلت لكم راه سي ميم با 1 مينوت باش كيتطحن. هذا كيبقى احسن من داك الراس ديال الطحانه الصغيور، لان كيهز كومين في لا كونتونونس ديالو. دونك بالنسبه لي في لا كونتونونس ديالو راه كيهز يطرو يعني كيلو، دونك غادي فاسيليتي عليكم لاطاج، غطحنوا فيه دغيا احسن من داك الرويس الصغيور. هانتوما البنات غنجربوا فيها دابا كاوكاو محمر. النوا هذا النوا يا ربي. هانتوما غنجربوا فيها النوا محمر ديال السلو. ديري لهداك الرويس. بسم الله. كنصاوب باش تشوفوا النتيجه ديال الطحين. كيتطحن مزيان. المهم هذا بالنسبه للسلو راه ممتاز، كيجي باش كيجي. شوف هانتوما بغيتوه اكثر من هكا راه غتزيدوا غير طحنوا تو سامبلومون غيتطحن. باش نكمل بها الفيديو. دونك هاهي البنات بالنسبه لماجي هوم راها بون افير، اللي بغاها راها تري بون افير، ماشي زعما ما غتخسروا شي فيها. وكي قلت لكم راه ماشي غاليه، انا ما عقلتش خديتها بين 250 و 300 درهم من لو سيت ديال جوميا. راها امبيكابل، هاد لا مارك توكيا راها صحه زوينه. دونك كنتمنى البنات نكون فدتكم بهذا الفيديو ديال اليوم، وإلا عندكم شي تساؤل خليوه لي في التعليقات ديالكم، بيان سور نجاوبكم بكل سرور. وحضيو راسكم خذوا الاحتياطات ديالكم ان شاء الله. عمروا وقتكم شويه، ما تقنطوش، ان شاء الله هاد الساعه غدوز. خليكم ديما بوزيتيف ديما ايجابيين، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. كنبغيكم بزاف. السلام عليكم.